جمهور اكثر من رائع الصراحة، الحمد لله رب العالمين، وان شاء الله بكون في كل عام موجودة بهذا المهرجان، لانه الجمهور الجزائري مختلف عن الجمهور اللي عندنا، وبتمنى انا اكون اليوم عند حسن ظنهم وتكونوا انبسطتوا معنا كمان. والله بيصير لي الشرف صراحة يعني، بس اليوم اذا بدنا نعمل ديو لازم نشتغل كثير كثير عليه لحتى يكون بالمستوى المطلوب، لأنا كمان اكون غني الجزائري بشكل صح. بس ما شاء الله يعني الفن الجزائري، الفن الراي مشهور بالعالم، حتى صار الفنانين العرب اللي من غير جنسيات عم يتبعوا هذا النهج من المغنى. أنا بتشكر أول شيء الشعب الجزائري اللي استضافني، بعتبر بلدي الثاني. إن شاء الله دائما أكون عند حسن ظنهم، ودائما بقدم أعمال بتكون بالمستوى المطلوب. شكرا.